عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو ديالي ان شاء الله. هنايا ان شاء الله بغيت نشارك معكم كيفاش كاينين بزاف الناس تيبغيو يكومونديو شي حاجه وما تعرفوش يكومونديو. هنايا جيت لكم واحد الطريقه سهله ندير لكم طاب باغ ايطاب شويه بشويه كيفاش غادي نكوموندي شي حاجه سوغ انترنت. مغازا بوت. هانتوما خليكم معايا في طريقات. هنايا غنمشي جوجل، هنايا في هذه الخانه هذه غنكتب مغازا ما بوت، نكتب المغازا اللي بغيت انا وندير هذا. كاين اللي ما يعرفش، كاينين بزاف ماشي كلشي لا تعرف البيسي. ندير اونطري صافي. من بعد نمشي مغازا بوت اشا موبل كنابي الماتلا طابل اكسيتيرا. صافي نكليكي هنا، راه كاين دي برومو بروفيتي، وراه كاين دي برومو اللي بغى شي حاجه. كاين ديرنيير جور فونت بريفي موان 50%. هنايا عندي هنايا دي برومو، ها هما هنايا عندي دي برومو كنابي موبل شامبر دي تروك ديكوراسيون دي شنو هي هذيك تليفون تو مناتو. نمشي بعدا كاينه نمشي لهاد لي برومو اللي عندي هنا، نكليكي على هاد لي برومو نشوف شنو لي برومو اللي حاطين. صافي نمشي نطلع الخانه، نطلع هاد الايماج هذا، نطلعو نشوف شنو لي برومو اللي دايرين سيش لانج. نشوف هنايا معكم كاين دي تروك هنايا سيش لانج هذا. نمشي نختار اللي بغيتي شي حاجه كتمشي هنا. لا بغيتي شي حاجه تكتبيها هنا، انا نوريكم. هذه هنايا تتمشي لا ريشيرش، هي هذه تكتبي باغ اكزومبل موبل شوسور، موبل شوسور. ماشي كلشي راه كيعرف. انا صافي ندير هنا ماشي مشكل. هنا تيخرجوا لي من دي موبل ها كاين. نشوف هذاك الديكور اللي عجبني، صافي نكليكي هنايا نكليكي على هذا. هنا نوريكم على الطريقه كيفاش غادي ديروا. صافي من بعد نشوف شنو كاتبين ليا فيه. دايرين ليفريزون غراتوي. pour savoir plus كليكيو هنا. شنو دايرين هنايا؟ y a pas grand chose. Note de vendeur, date d'inscription, tatati tatata. y a pas grand chose. Ça fait رجع. نرجع لهنا. صافي ندير من صافي راني شفت الموبل كي داير، هانتوما تتشوفي مزيان. صافي من بعد تتمشي لهنا، طلعي هنا. من بعد تتمشي اجوتي او باني، يعني نحطو في الباني ديالي. انا عجبني هذا نحطو. كاتبين غارونتي، ها هي مكتوبه هنايا غارونتي 2 ans. صافي من بعد كاتبين هنا تيرميني ما كوموند. صافي نكليكي عليها. صافي دايرين توتال غوميز 100 €. هذاك دي تروك كنت الاخر مي خصني نحيدها. اطو بلاتي كاين هذا خصني نحيد هذه حيت كنت ديجا
ديجا درتو. هادي خصني نحيدها، هادي نكليك هنا باش نحيدها، ما بقيتش باغيه غير موبل شوسور. هي هادي ليفريزون اوفير توتال كيما قلت لكم 99 اورو فاغول 90. اجوتي هنا فاليدي مون باني. من بعد تفاليدي طون باني استسمح حيت عندي تما كاين شو سميتو صافي. عندنا تما كاينه pour inscription تكري اون كونط. pour créer un compte انا ديجا عندي كونط معاهم، ما حيت ديجا شيت بليزيور فوا من عندهم. هذه الحاجه اللي عجبتني عند بوت بانك تشري من عندهم سوغ انترنت، ما كتحتاجوش فيش دو باي يعني بولتان سالير كيفاش نقولوا ليها، ما تحتاجيش هذا مشات لي زمان ما تحتاجيش البولتان سالير. البولتان سالير ما تحتاجيش، ما تيقولوش لك شحال تتوشي وشحال هذا المدخول ديالك، ما تحتاجوش المدخول ديالك. هذا الشيء اللي عجبني انا في هذا المغازه، ما حيت ديجا انك تمشي سور بلاص المغازه دومونديتهم قالوا لي خصك تكوني خدامه عادي، يمكن لك تجيبي لنا الفيش دو باي لو بولتان سالير ديالك عادي يديروا لك واش عندك الحق يعطيوك هذاك الكريدي. سا سي اون كريدي تتخلصي اون بليزيور فوا سون فري، يعني ما فيش لي زانتيري، تخلصي على ثلاثه المرات. هاد لا سوم هذا تيقسموها لك على ثلاثه تتخلصي اون بليزيور فوا على 3 المرات. هادشي اللي باش عجبني فيها. صافي انا من قالوا لي انه ما نقدروش نديروا لك نعطيك بحال ان كريدي نعطيوك ما عندكش المدخول وهذه. صافي جيت بقيت هكا تنخربق هكا في البيسي، تنتفاجئ بان عندي الحق نكوموندي شي حاجه بلا ما تطلبوا لك لا فيش دو باي لا يحزنون. صافي تتهير تعمري شنو خاصك، تكري اون كونط، تديري لادريس ايميل ديالك، يكون عندك لادريس ايميل ديالك، نيميرو التليفون، كل شيء. من بعد انت تفاليدي لا كوموند ديالك، تتخلصي تيقولوا لك التوتال تخلصي هذيك لا سوم كامله. من بعد هما غير باش يتاكدوا بان هذيك لا كارت بلو بانها راه خدامه، خص لا كارت ديدونتي ديالك، ما حيت تتقيدي لا كارت ديدونتيتي ديالك واش وافيه ولا ما وافياش، تتعمري كل شيء، خصك غير تتبعي بشويه. صافي كيعطيوك بانك تخلصي اون بليزيور فوا، تتخلصي هذيك لا سوم كامله. من بعد غير باش يعرفوا بان هذاك الكونت ديالك وصافي. صافي من بعد من تكملي الخلاص ديالك تيهزوا لك غير هذاك. انت اصلا هما اللي تختاروا، من انت ما تختاري والو، هما اللي تختاروا امتى غادي نبقاو يهزوا لك كل شهر. وهذاك الموبل اللي شريتيه تعطيك واحد التاريخ، لا بغيتي انت تختاري هذاك التاريخ واش بغيتي تجيبوا لك للدار. من لا بغيتي يجيبوا لك للدار سا ديبون، كتخلصي عليه. لا بغيتي انت اللي تجيبي كتمشي هذا تجيبي. بالنسبه كيفاش تديري باش تعرفي واش راه موجود في هذيك المغازه ولا ما موجودش، كتراس كيصيفطوا لك ميساج تيقولوا لك فوالا راه حنايا وصل هذاك الشيء اللي باغيه راه وصل، جي ليه الوقت الفلاني. صافي ماشي مشكل، واخا ما هذاك النهار ما كنتيش مساليك بحال انايا دوزت 3 جوغ عاد مشيت تنمشي اصلا توصل لك هذاك الميساج في باغ اس ام اس في الرساله، تقول لك فوالا ها نتوما راه وصلك هذا الميساج، خصك تمشي تجيبي لا كوموند ديالك. صافي ملي تمشي توصلي تما كاينه راني ديجا صورت لكم،
تتوصلي تماكينه تعطيه الميساج، تقولي فوالا ها هو الميساج اللي وصلني، بغيت نجيب لا كوموند ديالي. صافي تعطيوك هذاك لا كوموند، توصلوا لك حتى لا فواتير، تهزوا ليك ويوصلوا، تعطيوك هذيك الورقه تسنيها بانك راه سلمتي الكولي ديالك. صافي من بعد هادشي اللي ما نعاود لكم. عجبني انا هادشي، قلت علاش ما نشارككمش، نشارككم حتى نتوما معايا. راه البيسي